السلام عليكم. مركز جراحات الشخير، وزي ما بنقول دايما من فضل ربنا علينا من نجاح لنجاح. النهارده الحقيقه معانا الاستاذ ابراهيم، 23 سنه، سنه صغير جدا، ولكن موضوع الشخير وموضوع كتمه النفس كانت مسببه له ازعاج. كم سنه وعندك مشكله في مناخيرك وفي زورك؟ بقالي حوالي 4 سنين 4 سنين ما بنامش. بس انا بقى اللي خلاني اخد الاكشن. للدرجه دي 4 سنين ما بتنامش؟ اكتر حاجه كانت تعباك الشخير ولا سدت مناخيرك؟ لا، ان انا وانا بنام بصحى كتير. بس اللي نبهني الموضوع، انا لسه متجوز جديد، فهي مراتي قعدت تقول لي انا بحس وانت نايم انا ببقى عايز اصحيك. وطول النهار عايز انام، طول كويس. النهار اول ما اصحى برضه عايز انام، ده اللي كان مضايقني. كويس. فطبعا الموضوع كان مرهق جدا ليا يعني. احنا بقى لنا 10 ايام دلوقتي عاملين العمليه وشايلين الدعامه، مفيش ثواني. ايه الجديد؟ لا، انا حاسس ان انا نفسي ظبط قوي. نفسك اتظبط؟ بامانه انا حاسس ان انا نفسي ظبط. طيب النوم في خلال ال10 ايام، انا بتكلم عن النوم ولا بتكلم على وجع شويه ولا بتكلم على الم ولا بتكلم على حاجه. النوم ما اختلفش شويه؟ لو ما اختلفش قول لي لا ما اختلفش، مش هتفرق معايا. هو انا عشان بتنفس من بقي لحد ما اشيل الدعامه، صح. لكن انا بالمناخير اللي انا شايفها دلوقتي دي لا، انا هيختلف. ما يختلف في لسه النوم؟ ما جربتش. لكن برضه كنت بتصحى بالليل طول فتره ال10 ايام، النوم زي ما بيقولوا ما دخلتش في نوم عميق شويه؟ لا، تعمقت. طيب تعمقت في النوم، بس مش ال 100%. مش ال 100%. مش ال 100%. ماشي، مفيش مشكله خالص. لحد بعد العمليه شويه، لكن انا كنت بصراحه انا اول امبارح. ايه؟ امبارح واول امبارح. لا، مع الوجع خف قوي امبارح، يعني يعتبر في 3 عمليات حضرتك عملتهم. الحاجز الانفي ده انا شاكك انك عملتها لي. ازاي؟ انا مش حاسس لدرجه ان انا مش حاسس بيها. يعني ايه؟ قصدك مناخيرك مفيش اي حاجه فيها مشاكل؟ واللوز كذلك. كويس. هو سقف الحلق ده المؤلم شويه. عارف ليه بقى؟ ده اللي كان بيصحيني ساعات. عشان احنا بنعمل حاجه اسمها شد العضلات الحلق. شد العضلات الحلق دي فعلا بتعمل شويه الم، لكن اللي بياخد معانا منع الالم. انت خدته ولا لا منع الالم؟ خدته. ما ريحكش؟ لا، كان جميل، بس المشكله ان هو خلص بعد 3 ايام. طب ما اقدرش اكتر. انت عايز اخد واحد تاني والله. لا، هو واحد بس كفايه. لان بعد ال3 ايام الدنيا بتبقى احسن. بقت اخف شويه. مبسوط؟ فرق معاك؟ فعلا. انا استعجبت جدا. انا اروح دلوقتي اجرب انام. انا على طول روح نام. وبعدين يعني مراتك قاعده قدامك اهي وبتضحك، وهي اللي هتقول لنا. هي طبعا هي اول واحده هتقول لنا الاخبار ايه باذن الله. ان شاء الله. باذن الله. فانا يعني سعيد بيك جدا، وسعيد ان انت اتحسنت الحمد لله. وضحكتك دي بتفرق كتير جدا معايا والله، بتكلم بجد. انت قبل وانا بشيل لك الدعامه كنت مرعوب. انا كنت خايف بصراحه. كان وشك اصفر. لان شفت الفيديوهات عند حضرتك على اليوتيوب، الناس مثلا في الفتيل وكده كانوا بيقعدوا يخوفوا من الفتيل، فاكيد دي مش 100% سهله يعني. وال50% مثلا، لكن لا ما حسيتش بيها. مفيش خالص. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله على سلامتك مره ثانيه. الحمد لله على سلامتك. شكرا جدا. وطبعا زي ما بنقول دايما، اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. تحياتي ودعواتي الدكتور هشام ابراهيم.